إزاي تحول الكتابة إلى صوت وتعمل فويس أوفر بالذكاء الاصطناعي لو عايز تخلي الذكاء الاصطناعي يقرأ الكلام وكمان تختار الصوت اللي تحبه ومجانا. الحل في موقع 11 لابز، وهنسيب اللينك في أول كومنت. بتختار أول حاجة اللغة اللي عايزها وتكتب الكلام، وبعدين تختار الصوت اللي هيقرأ الكلام وتستنى ثواني لحد ما الفويس يكون جاهز، وتعمل داونلود للتسجيل اللي تحبه من هنا وببلاش. ليك عدد قليل من الحروف من غير ما يكون ليك اكاونت، وفي حالة انك عايز تكتب كلام اكتر تعمل ساين اب من هنا، وساعتها هيكون ليك 10,000 حرف. ده غير انك هتقدر تحتفظ باللي عملت له جنريشن قبل كده. ده كان فيديو النهاردة، ومتنساش تعمل لايك وشير عشان تقدر تشوف اي فيديو جديد اول ما ينزل.